وحتى لو راح يعني ومضينا على الاستقالة تاعو قبلناها، نتمنى له كل التوفيق. والمولوديه يعني ما تحبش بقاسي سعيد ولا بصيفي ولا بعد العمروش ولا باي واحد، تبقى تمشي دائما ان شاء الله. كاين طاقم فني كي كنا شفت البارسا، ريال، مانشستر، عندهم 14 واحد 15 واحد في ال staff. علاش حنا لما ندعموا واحد نزيدوا ندعموا واحد في ال staff نشوفوا باللي راهو مشكل لا بالعكس. تشوف les grands clubs en Europe عندهم على الاقل 10 في staff technique.